Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dans le cadre des cours qui portent sur les matières du deuxième semestre de la première année concernant la spécialité ou la branche sciences économiques, donc on va entamer le cours qui porte sur le management S2, c'est-à-dire le management du deuxième semestre. Vous connaissez que le management a suscité beaucoup de débats, beaucoup de discussions, que ce soit au niveau humain, parce que c'est la gestion des personnes, la gestion des matériels, etc. On va commencer par une introduction générale, parce que le management, c'est un exercice qui est très ancien. C'est-à-dire les hommes exerce le management à travers la pratique des activités organisées depuis des milliers d'années. Donc depuis des milliers et des milliers d'années, les hommes exercent le management. Malgré l'évolution qu'il a connue avec la révolution industrielle, ce n'est que vers les années 60 que le management est devenu un concept clé aux États-Unis. Donc on a assisté à une évolution ou plutôt à la révolution industrielle, mais malgré cette révolution, le concept ou le terme management n'est devenu un concept clé aux États-Unis que vers les années 60. Il a réellement commencé à faire l'objet d'une étude systématique et à s'imposer en tant que discipline à part entière. Donc بالنسبة لهذا المانجمون هذا هو واحد l'exercice qui est très ancien، يعني الناس كيمارسوا le management شحال هذه يعني منذ آلاف وآلاف السنين. جات عندنا ديك لا ريفوليسيون اندستريال، يعني الثورة الصناعية طورات يعني المانجمنت وطورات الطرق ديال التسيير، ولكن هذا المو مانجمون ما رجع عنده يعني واحد المفهوم اللي هو حقيقي وكلمة مهمة إلا في سنوات الستينات وبالخصوص في الولايات المتحدة الأمريكية. Il a réellement commencé à faire l'objet d'une étude systématique، يعني الناس بداو كيديروا الدراسات الحقيقية في السنوات الستينات وتم فرض راسو كمادة كشعبة خاصة. Le management constitue un thème passionnant. Donc واحد management يعني واحد le thème، واحد الموضوع اللي هو مهم جدا. Il traite de la vie économique des organisations ainsi que les problèmes rencontrés quotidiennement dans le monde du travail. Donc le management بالخصوص مشى le côté du travail، le domaine du travail، le domaine des organisations. فاش كنقولوا هنا les organisations on ne parle pas du nom du verbe organiser، ما كنهضروش على التنظيم، كنهضروا على المنظمات بحال الشركات نوع من المنظمات، الإدارة نوع من المنظمات، الجمعيات نوع من المنظمات. Donc ce sont des organisations. Donc هذا le management بالخصوص دار في le domaine de l'organisation et surtout dans le domaine du travail ou بالخصوص de la gestion quotidienne. Donc je répète, le management constitue un thème passionnant. Il traite de la vie économique des organisations. Il traite la vie économique, ne traite pas la vie par exemple juridique ou la vie marketing. Il traite de la vie économique، يعني الحياة الاقتصادية ديال الشركات ديال les organisations en général. Ainsi que les problèmes rencontrés quotidiennement. Donc les problèmes que rencontrent les organisations de façon quotidienne, le management a pour objet de traiter ces problèmes. Le cours de management général, donc le cours de management اللي غادي نديرو عنده des objectifs. Il a des objectifs. Comme premier objectif de ce cours اللي هو le management, c'est sensibiliser à l'intérêt du management dans un contexte particulier. Donc on va sensibiliser الناس اللي غادي يقراو هذا le cours vont être sensibilisés à l'intérêt du management, en particulier dans le contexte actuel. Le contexte il est caractérisé par la mondialisation. Le contexte السياق دابا اللي كيشتغلوا فيه الشركات ماشي سياق عادي. Donc c'est un contexte qui est particulier et qui est caractérisé par la mondialisation دابا العولمة. Les évolutions socio-culturelles، عندنا واحد التطور، واحد النمو، واحد التقدم، واحد التغير سوسيو-كولتورال، يعني الجانب الاجتماعي والجانب الثقافي، اي تكنيك في جانب لا تكنولوجيا، الجانب التقني، لان شحال هادي الالات اللي كيستخدموا، شحال هادي الشركات ماشي الالات اللي كيستعملوا دابا. Les défis de la concurrence internationale. Maintenant on assiste à une concurrence internationale qui est acharnée، واحد المنافسة دولية اللي هي قوية جدا. دونك الشركات ما بقاش
بامكانهم يديروا داك التسيير التقليدي غير كينتجو كيبيعوا. دونك دابا راه خاصك يعني تسير الشركه بواحد الطريقه تقنيه جديده باش يلاه تواجه لا كونكورونس انترناسيونال اللي هي المنافسه الدوليه. Et des incertitudes organisationnelles. عندنا l'incertitude donc l'environnement il est toujours incertain. يعني الشركات ما بقاوش مطمئنين يعني دير واحد استراتيجيه وتبقى غادي خدام بها نو il y a d'incertitude الناس ما عارفاش المستقبل كيفاش غيكون. دونك خاصها تدرس لو ماناجمون في هذا الاطار. Donc je répète, sensibiliser à l'intérêt du management dans un contexte particulier. Notre contexte, il est caractérisé par la mondialisation, l'évolution socioculturelle et technique, les défis de la concurrence internationale, des incertitudes organisationnelles. Ça, c'est le premier objectif. Maintenant, deuxième objectif. Présenter le profil et les métiers du manager. Donc, présenter le profil et les صفات ديال لي ميتيو الوظائف ولا المهام ديال لو ماناجر. شنو هو هذا الماناجر هذا؟ غادي نقدموا هذا الشيء ديالو لمن لي زيتيديون ولا الناس اللي كيقراو لو ماناجمنت. دونك بريزونتي لو بروفيل اي لو ميتي دو ماناجر. سو ديرنيي هذا لو ماناجر اي ان جيستيونير. هذا لو ماناجر راه سي ان جيستيونير يعني مسير. ان ديسيدور يعني كيتاخذ القرارات. il prend des décisions. ان اورغانيزاتور il organise يعني كينظم. ان انيماتور ديكيب هو واحد المنشط ديال الفريق يعني كيكون يسهر على واحد الفريق وتيحركو وتنشطو. اي ان ريسبونسابل سوسيال هو واحد المسؤول اجتماعي كي دوا اون بلوس دو لا ميتريز دي تكنيك اي دي زوتي. راه ماشي كافي انه يكون كيميتريزي لي تكنيك لي زوتي يعني الامور التقنيه اللي قراها وداك الشيء ماشي كافيه باش انه يكون ماناجر. il doit avoir des qualités lui permettant de réussir son métier. خص يكون عنده d'autres qualités يعني خص يكون عنده بعض الصفات بعض الامتيازات بعض الكفاءات اللي هي انسانيه تقنيه تسييريه باش انه يقدر ينشط ولا يدير هذا المشروع ينجح في المهمه ديالو. Donc je répète, donc on va présenter le profil et les métiers du manager. Troisième objectif, initier les étudiants ou initier ceux qui étudient le management au concept de base de management. Donc تكون عندنا واحد l'initiation واحد يعني الناس كنوريهم الامور اللي هي يعني اوليات يعني الناس الاشياء البسيطه فاش في لو مانجمون. بحالاش باغ اكزومبل لا استراتيجي خصهم يعرفوا سي كوا لا استراتيجي سي كوا لا ستركتور شنو هي البنيات شنو هي لورغانيزاسيون شنو هي المنظمه سي كوا لا ديسيزيون شنو هو القرار ايتترا. دونك سا سي لو troisième objectif, c'est-à-dire initier au concept de base du management. Quatrième objectif, on va permettre aux étudiants de maîtriser les principes fondamentaux du management. خاص هاد الناس اللي غادي يقراو المانجمنت يضبطوا المبادئ الاساسيه ديال المانجمنت. باغ اكزومبل عندنا لو مانجمون سي ان بروسيسوس هو واحد الصيروره اللي كتبدا بلا بلانيفيكاسيون فيها لورغانيزاسيون لا ديريكسيون اي لو كونترول. Donc on a dit que le management est un processus qui englobe 4 étapes. La première étape, c'est la planification. Deuxième étape, l'organisation. Troisième, la direction. Et la quatrième étape, c'est le contrôle. Maintenant, on va voir le cinquième objectif. Donc, on a dit le quatrième objectif, c'est maîtriser les principes fondamentaux et connaître les éléments de base de la théorie des organisations. Donc, on va, comme un autre objectif, on va donner aux étudiants les éléments de base liés aux principales théories des organisations. L'école classique, de l'école classique aux analyses contemporaines. Donc il faut donner les éléments de base, يعني ديك العناصر الأساسية liées aux principales théories des organisations. هاد les organisations عندنا بعض les théories اللي هما جايين من ليكول كلاسيك ليكول نيو كلاسيك وحنا جايين حتى لي زاناليز كونتمبوران يعني التحليلات المعاصره ديال دابا. دونك غادي بحال دراسه تاريخيه سي une étude diachronique ديال هاد لي théories de l'organisation. Un autre objectif, on va fournir des informations nécessaires à la connaissance des pratiques managériales dans le contexte mondial actuel. Donc il faut donner des informations qui sont nécessaires à la connaissance. باش الانسان يفهم pour connaître les pratiques managériales خاصك بعض المعلومات. ما يمكنش تفهم نتايا يعني الناس كيفاش كيسيروا بلا ما تكون عندك بعض المعلومات. هاد لي براتيك ولا هاد لي كونيسونس دي براتيك ماناجيريال خاصك تعرفهم dans un contexte mondial actuel واحد السياق عالمي اللي هو معاصر. Donc ce sont les objectifs. Je répète les principaux objectifs ديال le cours. Sensibiliser à l'intérêt du management dans un contexte particulier, présenter le profil et les métiers du manager, initiation au concept de base, maîtriser
les principes fondamentaux et connaître les éléments de base de la théorie des organisations et connaître les pratiques managériales. Maintenant, le plan de ce cours, يعني شنو هما المحاور اللي غندرسو في هذا le cours. Donc on va étudier quelques chapitres. Chapitre premier fait la définition et quelques éléments de base du management. يعني غندرسو التعريف وبعض العناصر الأساسية في المانجمنت. Ou deuxième partie ou le deuxième chapitre va porter sur la planification. يعني le premier et la première étape du processus de management. Troisième chapitre, c'est l'organisation. Quatrième chapitre sera consacré à la direction, c'est-à-dire comment diriger une organisation. Et le dernier chapitre, la dernière étape dans le processus de management, c'est le contrôle. وفي الأخير on va voir un aperçu sur les formes et les pratiques du management. غادي نشوفوا شي حويجات على الطرق كيفاش كيسيروا المانجمنت، نشوفوا تايلور، نشوفوا أنري فايول، إتزبرغ، etc. Maintenant, on va commencer par le premier élément, c'est la définition du mot management. C'est quoi le mot management? شنو كيعني هاد لو مو management؟ l'origine منين جاتنا هاد لو مو management؟ وفين تطور وفين وصل؟ Donc on va commencer d'abord par une définition, mais on va commencer par l'origine du mot, c'est-à-dire une étude étymologique du mot management. Le mot management est une invention américaine. Donc هو واحد الاختراع اللي هو أمريكي. الناس الامريكيين هما اللي استعملوا المانجمنت، كانوا كيتنطق لو مانجمنت. Sa théorie et sa pratique sont nées aux États-Unis. يعني la pratique ديالو la théorie ديالو sont nées aux États-Unis، بانوا في الولايات المتحدة الأمريكية. Plus récemment le Japon تاع هي ربما بغات تطور واحد المنتوج ديالها ديال المانجمنت a développé son propre modèle en acclimatant à sa culture des méthodes et des pratiques yankees. ساكليماتون يعني شدت هذاك لو مو مانجمنت ديال الامريكان وبحال حاول بغات ادابطيه مع الثقافه ديال الثقافه اليابانيه. ولكن هاد لو مو مانجمنت اللي قلنا الى ابارو او زيتازوني، بان في لي زيتازوني، ولكن اسكيلا اون ريلاسيون افيك لوروب؟ واش عنده شي علاقه مع لوروب ولا ما عندوش كاع هاد لو مو مانجمون؟ On va voir. Le management a quelques liens avec l'Europe. عنده بعض العلاقات، عنده une relation avec l'Europe. علاش؟ étymologiquement c'est-à-dire يعني الأصل ديال الكلمة. Le mot management vient du latin manus. جا من la langue latine، اللغة اللاتينية اللي هو manus. شنو هي هاد manus في le langage latin؟ c'est la main، هي اليد. la main يعني عنده علاقة باليد، يعني حاجة كنديروها بيدينا. هاد la main symbolise quoi؟ اليد لمن كترمز؟ il symbolise la force et l'autorité. اليد هي الرمز ديال القوة وديال السلطة. Donc la main symbolise, c'est un symbole de force et d'autorité. Et déduit du vieux verbe français ménager. هاد le mot management جانا من le vieux verbe، واحد الفيرب قديم فرنسي سميتو le verbe ménager. C'est quoi ménager؟ C'est organiser en tenant compte de la réalité. شنو هي ménager في الفرنسي القديمة؟ سي ميناجي، سي اورغانيزي. خصك تنظم راسك ولا تنظم الشركه ديالك ولا تنظم المنزل ديالك ولا الاسره ديالك، ولكن تاخذ بعين الاعتبار الواقع. خص التنظيم يكون كياخذ بعين الاعتبار تغير الواقع، ماشي غير تنظم بطريقه يعني ريجيد، تكون طريقه صلبه ما تبدلش. نو، خص تكون كتادابطا مع الواقع. لو فرونسي Henri Fayol، هاد Henri Fayol غادي نشوفوه لان سي ان سبيسياليست في لو مانجمون، fut l'un des premiers européens à utiliser le terme en 1921. أول واحد le premier européen qui a utilisé هاد le terme management c'était Henri Fayol en 1921. أول واحد استعمل هاد الكلمة في أوروبا في 1921. dont les Américains popularisèrent dans leur business school les travaux. هاد les travaux de Henri Fayol ont été popularisés dans les États-Unis aux États-Unis. يعني هاد الأمريكيين شدوا هاد الأشغال ولا الأمور اللي وصل لها لي طرافو ديالو اللي وصل لها أنري فايول وداروها عندهم، طبقوها في سكون ابل بيزنس سكول، ندخلوها في المدارس ديالهم تيقريوها. نوتامون لا سيكونس دي فونكسيون، خاصه ديك الفصل ولا ديك لي طرافو اللي كتهم اش لي فونكسيون دو باز دو ماناجر لي فونكسيون دو باز، يعني الوظائف الاساسيه ديال الفعل ماناجي. شنو هو ماناجي؟ سي بريفوار. شنو بريفوار؟ يعني التوقع. خص يكون عندك شركه وكتوقع شنو جاي. دونك سي بريفوار. اورغانيزي، خصك تنظم. كوموندي، كيفاش يعني تسير الناس ديالك. كوردوني، التنسيق. اي اونفان كونترولي. دونك هذا هو ماناجي. شنو هو لو فيرب ماناجي؟ شنو كيحمل في الطيات ديالو؟ دونك لو مو ماناجي كونتيان هاد لي زاكسيون دو بريفوار، اورغانيزي، كوموندي، coordonner et contrôler.
هذا قلنا دابا سي اون ايتيد ايتيمولوجيك. اكtuellement دابا في هذا العصر actuellement c'est-à-dire de nos jours le management regroupe les fonctions. Le management ولا عنده des fonctions. Il regroupe les fonctions de gestion. La première fonction c'est la fonction de gestion. Donc le management اولا خصك دير فيه la fonction de gestion. Deuxième c'est la fonction de direction. Donc عندنا fonction de direction يعني كيفاش تسير. Et de résolution des problèmes. Parce qu'on عندك واحد la fonction de résolution des problèmes humains. يعني خصك تحل المشاكل اللي عندها طابع إنساني اللي كتوقع في الشركة afin de réaliser au mieux les objectifs de l'organisation. Pourquoi on va gérer, on va diriger, on va résoudre les problèmes humains. عندنا un seul objectif. C'est quoi l'objectif? C'est atteindre les buts ou les objectifs fixés de l'organisation. Il y a des objectifs كاينين des objectifs économiques et des objectifs humains. عندنا أهداف اللي هي اقتصادية وأهداف اللي هي إنسانية. Je répète, actuellement le mot management regroupe les fonctions de gestion, de direction et de résolution des problèmes humains afin de réaliser au mieux les objectifs, que ce soit économiques ou humains, de l'organisation. Maintenant, on va répondre à cette question: en quoi consiste le management? فاش كيصلح هذا le management? D'abord, le management est un processus. Le management est un processus. C'est quoi un processus? Un processus هو واحد المسار اللي فيه مراحل، يعني مرحلة من مور مرحلة. C'est comme une chaîne، يعني حلقة شادة في حلقة. Le management est la transformation du travail des autres en performance durable. Donc c'est quoi le management? شنو هو le management? Le management سيدي عندنا واحد لا سيتاسيون ديال غالوم بوند اللي جبدناها من واحد لوفراج كي سانتيتول سي لا جيستيون دي سي لا جي ار اش اي دو لا جيستيون. زعما كون كانت هاد التدبير الموارد البشريه داخله في لا جيستيون في التدبير. دونك جبدنا منه هاد لا سيتاسيون. شنو قال لك؟ قالك لو ماناجمون اي لا ترانسفورماسيون دو ترافاي، يعني تتشد هذاك العمل وكدير له التغيير ولا كدير له مثلا تبدلو تترانسفورمي تتحولو اون بيرفورمانس دورابل لواحد لا بيرفورمانس واحد المردوديه اللي تكون دورابل. ما معنى durable c'est-à-dire كتدوم في الزمان يعني كطول. Donc le management est la transformation du travail des autres، ماشي لو travail ديالك، لو travail des autres. هذا هو اللي صعيب، يعني خصك تخدم الناس وتوصلهم لداك الشيء اللي باغيه انت. Donc la transformation du travail des autres en performance durable. C'est quoi d'abord la performance? La performance peut être définie comme le fait d'effectuer les tâches correctement. Donc شنو هي المردودية أو la performance؟ هي أنك تحول لي طاج، انك دير لي طاج دير دوك المهام كوريكتومون بواحد الطريقه اللي هي صحيحه. دو ميتريزي لا ريلاسيون انتر لي ريسورس اي لو روندمون، والضبط تقوم بضبط ديك العلاقه اللي كاينه ما بين الموارد و لو روندمون. راه ممكن نوصلوا للروندمون بحال دابا مثلا باش تنتج مثلا 100 سياره في اليوم راه ممكن نوصلوا لها، ولكن ماشي ماناجمنت 100% هذا، يعني خصك توصل لها باقل موارد. هذا هو لو ماناجمون. اما راه ممكن توصل لها تضيع بزاف ديال السلعه وتجيب واحد العدد كبير ديال الخدامه ان غران نومبر دو ترافايور و اون غراند كونتيتي دو ريسورس بور افوار هاد لا برودكسيون دي 100 فواتور بار جور. تقدر توصل لها ولكن ضيعتي بزاف. دونك شنو هو الماناجمنت؟ دير اقل ما يمكن وتوصل للروندمون اللي هو اعلى ما يمكن. سي سا لو ماناجمون. Donc de maîtriser la relation entre les ressources et le rendement. Le tout, هادشي كامل يعني effectuer les tâches correctement, maîtriser la relation entre les ressources et le rendement, tout en minimisant le coût de ce processus. خاصك minimiser, tu dois minimiser le coût du processus. خاص هاد المسار هذا يكون أقل تكلفة le coût. Maintenant, le management. Donc je répète هذاك هذا. Donc le management c'est effectuer les tâches correctement, maîtriser la relation entre les ressources et le rendement et minimiser le coût de processus. Le management est l'ensemble de méthodes et techniques qui facilitent la direction. Donc le management est un ensemble de méthodes et techniques. راه بزاف ديال الطرق وديال التقنيات qui facilitent la direction كتسهل علينا التسيير ديال الشركة. De l'organisation et de la gestion. التدبير et de la gestion de l'entreprise. ننظموها ونسيروها. راه باش ندبروها نقوموا لها بالتدبير يعني الإدارة اللي هي la direction. L'organisation التنظيم et la gestion التدبير ديالها ديال واحد l'entreprise. Donc c'est une méthode, c'est un ensemble de méthodes et techniques. Et maintenant le management exige la définition des objectifs. أول حاجة
dans le management, il faut définir les objectifs. في الأول خصك بعدا تحدد لنا les objectifs. Quels sont les objectifs de cette organisation? Quels sont les objectifs de cette entreprise? شنو هما les objectifs؟ غنبداو خدامين comme ça? Non, il faut fixer, il faut déterminer dès le départ les objectifs. هذا premier, c'est la première étape. Deuxième étape, c'est la détermination d'une stratégie. ها حنا on a fixé les objectifs. On a défini les objectifs. ولكن comment on va réaliser ces objectifs? Il faut déterminer une stratégie. شنو هي الاستراتيجية اللي غنتبعو pour atteindre ces objectifs? Et enfin, contrôler l'exécution et la réalisation des objectifs initiaux. Donc احنا حطينا les objectifs, on a choisi une stratégie الطريقة باش غنحققوا هاد les objectifs, et enfin il faut contrôler هاد l'exécution. خصنا نراقبوا بهاد ونديروا التقييم ديال هاد ليكزيكسيون ديال التنفيذ، واش وصلنا لي زوبجيكتيف انيسيون سيتيغ البلوريال ديال انيسيال لي زوبجيكتيف اللي حطينا في الاول ولا لا. او دولا دي ميثود دي تكنيك، يعني من غير هاد لي ميثود وهاد لي تكنيك لو ماناجمون ايت ان ار. غتقول لي شي واحد اللي تقن هاد لي ميثود وتقن هاد لي تكنيك وتقن القرايه ديالو وقرا مزيان على الماناجمون، اسكيل بو اتر ان بون ماناجر؟ واش نقدروا نديروا واحد الماناجمنت يعني بارفي اي افيكاس؟ ماشي ضروري. علاش؟ لان لو ماناجمون ايت ان ار، خص يكون عندك واحد الفن. يعني كاينين الناس اللي تيتقنوا الماناجمنت باقل معلومات، وكاين الناس اللي عامرين بالمعلومات وما يتقنش الماناجمون. علاش؟ باسكو سي ان ار، واحد الفن من الفنون. كيبغي شي حوايج ديال الانسان، اليا اون بارتي ولا دو واحد لا بار ديال ليتر هيومان تمايا pour être l'un des plus peut-être l'un des plus difficiles. donc c'est un art اللي هو l'art يمكن لي plus difficile. شنو هو هاد l'art؟ c'est l'art d'obtenir des gens que les choses soient faites. شنو قلنا هاد l'art؟ le management est un art. علاش؟ parce que il faut obtenir des gens، خصك تاخذ من الناس que les choses soient faites، بان الاشياء خصها تدار. يعني انت فاش كنت باغي دير واحد المهمه يمكن كتجتهد، عندك واحد الطموح تقدر تصاوبها، ولكن باش تخلي الناس يديروا الاشياء ويديروها باحسن طريقه راه ماشي سهله. دونك هنا خص تكون عندك واحد l'art de gérer les hommes. c'est l'art de conduire une organisation، باش تقود واحد الشركه ولا واحد المنظمه، de la diriger انك تسيرها، de l'organiser انك تنظمها، de planifier sa pérennité وتخطط لاش لا بيرينيتي ديال الديمومه ديالنا خصها ما تموتش. الشركه راه ماشي المهم هو توصل غير تحقق الاهداف ومن بعد تموت، لا، خصها تكون تدوم في المده. شوفوا دون ان اكزامبل، كيجي مثلا نعطيكم ان اكزامبل مثلا بكره القدم. باغ اكزامبل كلشي فيكم تعرف يمكن داك المدرب ديال جوزي مورينيو. جوزي مورينيو فاش كيمشي لشي فريق يعني عام عامين تقريبا تيبدا يحقق الالقاب. غالبا العام الاول ما كيدي والو، كيدي شي شويه، العام الثاني كيحقق القاب، العام الثالث شي شويه، العام الرابع الفرقه كتهبط. علاش؟ هو واحد النوع ديال المدربين اللي كيمشي كيستنفد جميع الطاقات ديال اللاعبين باش تحقق الالقاب، ولكن من بعد فاش كيمشي هو الفرقه تنهار، اذا ما كياسيغيش لا بيرينيتي. الى عقد فاش مشى للانتر ميلان دا معاهم الشامبيونز ليغ، غير مشى الفرقه نهار تماما. مشى مع ريال مدريد دا معاهم الالقاب، يعني غير مشى الفرقه يعني ضربت واحد 4 سنين 5 سنين باش يلاه بدات شويه كتقدر تهز الراس. دونك هذا واحد المشكل في هذا المدرب، يعني كيدي لك الالقاب ولكن فاش كيمشي بحالو كيخلي لك الفرقه صافي تتسالى. علاش؟ لان ينهكوها وما كيخططش للمستقبل. دونك il ne planifie pas la pérennité ديال هاد لونتربريز اي سون ديفلوبمون والتطور ديالها. خصك تبلانيفي تخطط لان باش الشركه تبقى دائما ما تموتش وتبقى وتبقى متطوره، وانها تقلب لها تخطط لها على التطور ديالها لو ديفلوبمون اي دو لا كونترولي، وفي الاخر خصك تكونتروليها. دونك هذا سي ان ار. قلنا نعاود هاد l'art de conduire une organisation, de la diriger, de l'organiser, de planifier sa pérennité et son développement et de la contrôler. Ces activités représentées par واحد لو شيما، حنا غادي نشوفوا واحد لو شيما ها هو تحت كتشوفوه اللي هو فيه les activités représentées par هذاك لو شيما qui constitue les bases du management. هذاك سميتها فيها لا باز ديال لو ماناجمون. لو ماناجمون ايت ان بروسيسوس، قلنا سي ان ار ولكن هو سي ان بروسيسوس، واحد المسلسل par lequel des résultats sont obtenus. هذاك المسلسل خصو يوصلنا اننا اون فا اوبتونير دي ريزولطا، نوصلوا لاش الريزولطا، النتائج نحققوهم دو فاسون افيكاس اي بيرفورمانت. ماشي غير نحقق دوك النتائج وصافي، خصنا نحققهم دو فاسون افيكاس يعني بطريقه فعاله، يعني ما تكلفنيش بزاف، وتكون بيرفورمانت وتكون بواحد الطريقه اللي هي يعني بيرفورمانت يعني فعاله.
et avec autrui. ولكن هاد النتائج نحققهم انا بوحدي نو افيك اوتروي، يعني مع الناس الاخرين. يعني عندك شركاء اللي هما العمال، عندك الشركاء اللي هما الابناك، عندك لي فورنيسور، عندك لي كليون، عندك الادارات الدوله، عندك الادارات ديال الضرائب. يعني بزاف، يعني خصك تشتغل مع الناس كاملين وتحقق النتائج تكون افيكاس اي بيرفورمون. وهذا الشيء كي رون لو ماناجمون ديفيسيل. toutefois pour manager باش تماناجي il convient en plus de l'exercice de ces activités. يعني اكثر من هاد لي من الاضافه لهاد لي exercices des activités c'est-à-dire planifier, organiser, diriger et contrôler, de prendre en compte les spécificités de l'organisation. يعني chaque organisation a des spécificités. كل شركه ولا كل منظمه عندها خصوصيات ديالها. راه ماشي الماناجمون اللي تطبقوا في هاد الشركه يصلح في الشركه الاخرى، واللي تطبقوا اليوم يصلح غدا، واللي تطبقوا في هاد الدوله يصلح في دوله اخرى. نو il faut prendre en considération les spécificités de chaque organisation ainsi que de sa stratégie. وتاخذ لا استراتيجي اللي حطها لو توب مانجمنت. يعني الاداره الكبرى كتحط لك واحد الاستراتيجيه. انت جيتي بغيتي تخدم في المانجمنت ماشي غير تجي وتطبق داكشي اللي قريتيه بحرفي، لا خصك تاخذ بعين الاعتبار الاستراتيجيه اللي هما خدامين بها يعني المسؤولين الكبار، وتاخذ بعين الاعتبار السياق فين خدام، والدوله فين خدام، والمنطقه فين خدام، والناس مع من خدامين. راه خدام مع الناس مثلا عندهم واحد العقليه في شكل، راه ماشي هي تصلح مع الناس عندهم عقليه اخرى. تخدم مثلا مع الناس في واحد المنطقه مثلا الناس ديالها كيتكلموا التريفيت، راه ماشي الطريقه باش تسير البلاصه اللي كيهضروا فيها الناس بالتمازيغ، ماشي نفس الطريقه باش تسير شركه في المنطقه اللي الناس كيهضروا بالعربيه، ماشي في منطقه باش الناس في الشمال الى غير ذلك. دونك كل وحده خصك تاخذ بعين الاعتبار هذه، وهذا الشيء اللي كيرجع للمانجمون صعيب. En effet, c'est à partir de cette dernière que le processus de management va pouvoir être mis en œuvre et se développer. ولكن خصك ضروري تضبط هاد البلانيفيكاسيون وهاد لا ديريكسيون باش الامور انك تقدر تنجح فاش على الاقل تكون عندك لي نوسيون دو باز. دابا نمشيو لهاديك لو شيما دونك اللي عنده العنوان ديالو لو تيتر اكتيفيتي دو مانجمنت. دونك دابور on va commencer par planifier. Donc le premier élément, la première étape, c'est planification. C'est quoi planification? On va répéter. Planifier, c'est-à-dire fixer les objectifs. La première étape, c'est fixer les objectifs. Voilà les objectifs اللي باغي نوصلوا لهم. من بعد il faut élaborer une stratégie. خصك دير واحد استراتيجيه اللي غتمشي ليها. Et mettre au point des sous-plans ou دير des sous-plans. ماشي تخدم غير بالبلان جينيرال، دير دي سو بلان يعني كتقسم الخدمه بور كوردوني لي زاكتيفيتي. ويكونوا لي زاكتيفيتي كوردوني لان كاين الشركه فيها بزاف ديال لي زونيتي بوكو دو ستركتور، يعني خص يكون داكشي تكون واحد لا كورديناسيون اي واحد التنسيق. دونك اون بلانيفي، حنا درنا بلانيفي، اون فيكسي لي زوبجيكتيف، اون شواجي لا استراتيجي ايتترا. مانتون اون فا باسي ا لورغانيزاسيون. خصنا ندوزو دابا للتنظيم. سي كوا لورغانيزاسيون؟ سي ديتيرميني لي بوزوان. غنقولوا كي سون لي بوزوان، شنو هما الاحتياجات اللي عندنا باش نحققوا هذوك لي زوبجيكتيف، شنو خصنا. اسكون ا بوزوان دي ماشين، اسكون ا بوزوان دي ريسورس هيومان بيان كاليفيي، اسكون ا بوزوان مثلا ديال دي كريدي دو لارجون ايتترا. Déterminer les besoins et les moyens d'action, les moyens de الوسائل باش نخدموا et les personnes responsables de chaque tâche. هما on a des personnes ولكن شكون اللي غيكون responsable de chaque tâche؟ يعني اي مرحله شكون اللي غيكون مسؤول عليها. راه ماشي واحد يكون مسؤول على كل شيء، راه كل مرحله مسؤول ديالها. Je vous donne un exemple بواحد اون انتربريز بحال دابا هاد الفراقين الكبار ديال كره القدم لان كلشي كيعرفهم. دونك هادو سو سون دي انتربريز. واش انا مثلا باغي نحقق اللقب مثلا اللقب القاري من هنا 4 سنين، هذا سي ان اوبجيكتيف. اذا باش نحقق اللقب القاري خصني لاعبين، هذوك اللاعبين راه ممكن من هنا 4 سنين ممكن اللاعبين اللي غيطلعوا من الصغار من 16 عام 17 عام ويطلعوا يوصلوا ليا لذاك هذا. اذا شنو خصني مثلا ريسبونسابل على الفرقه الصغيره، وخصني ريسبونسابل على الماركتينغ، وخصني ريسبونسابل اللي غيكون على الجانب النفسي، وخصني ريسبونسابل يكون الجانب التقني يعني كل واحد خصني ان ريسبونسابل. صحيح. ها حنا دابا قلنا commencer l'organisation, شنا les besoins, on a alloué les ressources, حطينا les ressources اللي غنحتاجوهم les moyens. Maintenant, il faut passer à la direction. C'est quoi la direction? C'est-à-dire on va passer à l'action. غندوزو للفعل. دابا غندوزو للفعل يعني التطبيق. Donc c'est quoi diriger? C'est quoi la direction? Donc on va diriger et motiver toutes les parties impliquées. خصنا ندخلوا الناس اللي بداو يخدموا. دونك انا غنقول لهم يلا نطلقوا في العمل. et il faut les motiver. الناس راه بعض المره كيعيا وكيوقع لهم الملل. دونك il faut les motiver. غادي نموتيفيهم باش من بعد on va voir la motivation بالفلوس او لا بطريقه اخرى. ماشي ضروري غير الفلوس هي اللي كتموتيفي، كاين طرق اخرى on va les voir. motiver toutes les parties impliquées يعني الناس اللي هما داخلين في هذا البروسيسوس et résoudre les conflits. Parce que avec l'action, فاش كيكون الخدمه تكون لا كونكورونس، تكون لا فاتيك ايتترا، il y a des problèmes
se pose كيتحطوا لنا دي بروبليم واش هذوك لي بروبليم غنبداو نشوفوا فيهم il faut les résoudre خصنا نحلوا هاد les conflits c'est-à-dire on va résoudre les problèmes à la fin il faut passer au contrôle خصنا ندوزو le contrôle donc il faut passer au contrôle donc هذيك l'étape les quatrième étape c'est le contrôle c'est quoi contrôler c'est surveiller les activités هذوك les activités اللي كانوا كيداروا في la direction في le moment ديال les actions فاش كان هذاك البروسيس خدام انطلق دونك دو طون ان طون il faut surveiller دوك لي زاكسيون خصنا داكشي اللي كيوقع نراقبوه باش ما يوقعش شي مشكل pour s'assurer qu'il se déroule comme prévu باش نعرفوا pour s'assurer يعني باش نتاكدوا qu'elle se déroule comme prévu بانهم كيدوزوا كيمروا كيف ما كان يعني كنا كنتوقعوا من قبل prévu c'est-à-dire كنا كنتوقعوا من قبل ça y est donc هذا ce sont les quatre étapes du processus de management نعاودوا نذكروا بها le premier élément, la première étape, c'est planifier. Planification. Après, l'organisation. Après, la direction. Et enfin, le contrôle. Dans la planification, il faut fixer des objectifs. Il faut choisir, déterminer des stratégies. خصنا نعرفوا شنو هي la stratégie. حنا بغينا نختاروا واحد la stratégie غنخدموا بها. ولكن خصنا نعرفوها بعدا. Donc maintenant, on va voir la stratégie. Pardon. Donc c'est quoi la stratégie? La stratégie, d'abord, c'est une problématique centrale du management. في المانجمون البروبليم الكبير ولا المشكل الكبير اللي عندنا في المانجمون نعرفوا شنو هي هاد الاستراتيجي يعني صعيبه دونك سي قلنا لا بروبليماتيك سنترال هي اللي كتحدد لنا تطرح لنا واحد المشكل كبير. دابور سي كوا لا استراتيجي دونك سي ان انسومبل دو شوا مجموعه الاختيارات حنا امام مجموعه الاختيارات خصنا نديرو لو شوا نختارو واش الشركه ديالنا غنسيروها بطريقه تقليديه غنسيروها بطريقه ديال لي سيفير نعطيو الناس الحريه كبيره اولا نراقبوهم اولا شنو نديرو دونك هذا سي ان شوا وهذا لو شوا ماشي ساهل ماشي غير يجي وختار راه تقدر تختار واحد الاختيار وفي الاخر ما يصدقلكش دونك خصك il faut savoir choisir خصك تضبط لو شوا ديالك دي بريوريتي الاولويات واش غادي نبداو نجو مثلا غير في السوق المحليه ولا ندوزو السوق الوطنيه ولا من الاول نفكروا في التصدير يعني راه ما ساهلش هادو سون دي بريوريتي دي شوا واش غادي نبداو مثلا بالتصنيع ولا نبداو في الاول غير بالبيع والشراء واش نبداو في الاول نجيبوا مثلا دي سالاريي موظفين اللي هما بيان كاليفيي ولكن غيطلبوا لنا الفلوس بزاف واش ندخلوا بالفلوس بزاف ولا نمشيو خطوه خطوه دونك هادو سون دي بريوريتي دونغاجمون بري وهذوك لونغاجمون يعني واش الناس غيتونجاجاو غيلتزموا معنا مثلا المسؤولين الكبار واش ملتزمين فاش نقولوا لهم ودي راه محتاجين الفلوس واش هما مستعدين يجيبوا الفلوس واش مستعدين يضحيو واش مستعدين يغامروا دونك سو سون دي زونغاجمون بري اون في داتاندر ان سيغتان نومبر علاش هادشي كله غنديروه بور اتاندر ان سيغتان نومبر دوبجيكتيف باش نحققوا واحد المجموعه ديال لي زوبجيكتيف دونك جو ريبيت سي كوا لا استراتيجي سي ان انسامبل دو شوا دو بريوريتي d'engagement pris en vue d'atteindre un certain nombre d'objectifs. C'est la décision sur l'allocation des ressources rares. Donc c'est l'allocation يعني تخصيص واحد الموارد اللي هي موارد نادرة راه les ressources sont rares يعني خصنا ناخدو une décision sur l'allocation شحال غنوفروا د فلوس شحال غنوفروا د امكانيات وهاد les ressources ماشي غير les ressources يعني matérielles ولا financières nous avons des ressources humaines يعني الناس اللي غنوظفوا دونك دي ريسورس فينانسيير شحال ديال الفلوس اون تيرم دو طون شحال ديال الوقت باش نحققوا هاد لي زوبجيكتيف ايتترا entre les différentes activités de l'entreprise راه l'entreprise ما فيهاش une seule activité راه بزاف دي زاكتيفيتي دونك راه il faut répartir هاد les ressources humaines les ressources financières etc. élaborer une stratégie consiste à choisir les domaines d'activité donc خصنا نختاروا les domaines d'activité dans lesquels l'entreprise entend opérer فين باغيه الشركه تخدم et allouer des ressources de façon à ce qu'elles se maintiennent et se développent المهم عندنا c'est le maintien de l'entreprise c'est la pérennité الديمومه يعني خص الشركه تبقى عايشه ما خصهاش تموت et son développement والتطور ديالها donc هادو deux grands éléments اللي هي كاينين في la stratégie donc c'est l'allocation des ressources rares et c'est le choix des domaines d'activité. Maintenant, on va voir le management. Est-ce que c'est un métier spécifique? هذا المانجمون فعلا هو واحد المهمة
ولا واحد الوظيفه اللي هي ولا واحد يعني شي مساله كنخدموها، واحد الخدمه اللي هي خاصه مختلفه على لي زوطخ ميتيي. Le management, شنو هو بعدا؟ est le métier qui consiste à conduire. Donc, c'est un métier qui consiste à conduire dans un contexte donné un groupe de personnes. في واحد لو contexte, il faut conduire un groupe de personnes. عندك مجموعة الناس خصك تسيرهم. C'est quoi l'objectif? Afin d'atteindre en commun, خصنا معاهم نحققوا des objectifs conformes aux finalités de l'organisation d'appartenance. حنا خدامين في واحد الشركة, c'est-à-dire on appartient à une organisation. l'appartenance à une organisation كنتميو لواحد الشركه. دونك خصنا مع دوك الناس نقودوهم ونحققوا معاهم لي زوبجيكتيف كونفورم، يعني اللي يكونوا عندهم علاقه واللي كيتماشاو مع لي فيناليتي دو لورغانيزاسيون، يعني مع دوك الاهداف اللي حطاتهم الشركه نهار الاول. ماشي غنجيو حنا نقولوا لا حنا يلاه جينا موظفين جداد، انا سيدي واحد الماناجر انا غنسير لكم الشركه غنحقق لي زوبجيكتيف ديالي. نو، راه غتشوف لي زوبجيكتيف اللي حطاتهم الشركه او ديبار تأقلم معاهم وتخدم مع الناس وتحقق دوك لي زوبجيكتيف وتحافظ على الحياه ديال الشركه وتحافظ على الديفلوبمون ديالها وتحافظ على لي ريسورس زومان ديالها وتحافظ على الناس اللي خدامين معاها. Donc je répète, le management est un métier qui consiste à conduire dans un contexte donné. ما تنساش le contexte, il y a toujours un contexte, يعني واحد السياق تنخدموا فيه, c'est-à-dire l'environnement, un groupe de personnes afin d'atteindre en commun des objectifs conformes aux finalités, les finalités, c'est-à-dire les buts de l'organisation d'appartenance. Le management est un métier. علاش le management est un métier? C'est une activité, c'est une pratique qui regroupe un ensemble de savoir-faire technique et relationnel. علاش ان ميتير؟ لان فيه ان سافوار تكنيك، ان سافوار فير، لانه هو خدمه، هو وظيفه بحال الوظائف. دونك الوظيفه اي وظيفه باش تكون خصك تكون عندك ان سافوار فير تكنيك، يعني تكون عندك معلومات تقنيه اي ريلاسيونيل وعلائقيه، يعني عندها تعرف العلاقات. باغ اكزومبل انت مثلا مشيتي تخدم طبيب في واحد لوبيطال، راه خصك تكون عارف لي سافوار تكنيك ديال الطب، يعني عارف الطب شنو هو، عارف الامراض شنو هي، شنو الادويه اللي ممكن تعطي، كيفاش دير عمليه، كيفاش هذا. وخصك تكون عارف لو ريلاسيونيل العلاقات، يعني كيفاش تعامل مع المسؤول ديالك الكبير، كيفاش تعامل مع لي زانفيرمي اللي معاك، كيفاش تعامل مع الاصدقاء ديالك. انت طبيب مثلا كيفاش كتعامل مع الجهاز ديال اللي كيصاوب الراديو، الجهاز اللي كيعطيو التحاليل. هاد العلاقات خصك تكون عارفهم لان ما خدامش بوحدك. دونك هادو سون دي سافوار فير تكنيك اي ريلاسيونيل. هادشي اللي كيبينا بان سي ان ميتيي، لان قلنا لو ماناجمون راه سي ان ميتيي وسي ان نار، هو وظيفه وفي نفس الوقت هو فن. سي ان ميتيي سبيسيفيك. علاش هو سي ان ميتيي سبيسيفيك؟ il consiste à faire travailler des personnes. راه انت خصك تخدم الناس، ماشي كتخدم انت بوحدك. il faut faire travailler des personnes ensemble وتخدمهم مشروكين. تخدم واحد معاك ماشي تخدم 10 معاك ولا 100 الناس، يعني حتى العلاقات بيناتهم خصك انت تكون مسؤول عليها، كيفاش ما يوقعوش بيناتهم المشاكل. ensemble on veut d'atteindre les objectifs وتوصل les objectifs conformes aux finalités de l'organisation. هادشي هو اللي كيخليه ان ميتي سبيسيفيك. يعني مثلا واحد السيد شيفور ديال تران او لا بيلوت ديال الطياره، راه هو صافي يشكرك في الطياره دي تم غادي صايق هو ودوك الناس اللي معاه وصافي، هذا خصو يدخل البيلوطاج. ولكن انت نو، راه كتخدم مع البشر، يعني خصك تسير الناس، وهادشي اللي كيرجع هذا الميتي سبيسيفيك، يعني بواحد الوظيفه خاصه جدا. Ce métier consiste à conduire un groupe de personnes. Il s'agit de les diriger. Il faut diriger ces personnes, les commander، تحكم فيهم، les faire participer et les animer. خصك تدفعهم انهم يشاركوا وتنشطهم. ما معنى تنشطهم؟ يعني تخليهم يخدموا بواحد النشاط. Donc c'est ça. Les diriger, les commander, les faire participer et les animer. Conduire, شنو هي conduire? C'est avoir la responsabilité d'une équipe qui doit atteindre des objectifs en commun. شنو هي قلنا conduire؟ شنو هي تقود الناس؟ يعني انك tu es le responsable de cette équipe ou responsable de l'atteinte des objectifs en commun وتحققهم بشكل مشترك. Ce métier s'exerce dans un contexte donné. هاد الميتي راه ما كنخدموش في واحد سميتو واحد المناخ عام، مناخ عادي بحال تخدم في فرنسا، بحال تخدم في المغرب، بحال تخدم في امريكان، بحال تخدم في الكوت ديفوار، بحال تخدم في اليابان. نو، راه عندنا ان انفيرونمون اللي هو ان كونتكست دوني. دونك هاد l'environnement qui se compose، l'environnement يعني المناخ فين خدام se compose de tous les éléments. هاد l'environnement شنو فيه؟ فيه tous les éléments aptes à influencer la décision de l'organisation.
شنو هو المناخ اللي كتشتغل فيه لونتربريز؟ سي كوا لونفيرونمون دون لوكيل اوبير لونتربريز. هذاك لي لونفيرونمون فيه كاع العناصر اللي كتاثر على اتخاذ القرار ديال الشركه ولا ديال المنظمه. راه كاين بعض الانواع ديال المناخ اللي ممكن تاخذ فيهم قرار بسهوله، وكاين بعض الانواع اخرى اللي صعيب باش تاخذ فيهم القرار. اذا خصك تاخذ بعين الاعتبار القرار. باغ اكزومبل جو فو دون ان اكزومبل، واحد الشركه مثلا كتشتغل في اوروبا مثلا كتصنع الخمر، يعني بسهوله تقدر تاخذ قرار انها تمشي تفتح واحد السوق جديده في واحد المدينه مثلا في فرنسا ولكن داك الشركه اللي جات تخدم في العالم الاسلامي سي تري ديفيسيل، خصها تاخذ بعين الاعتبار داك لي كاركتيرستيك ديال داك لونفيرونمون، بان الناس مسلمين، بان في رمضان راه تقدر مثلا الخمر ما يتمشالكش، قبل رمضان بواحد 40 يوم راه الناس كيقول لك خصك هذاك الخمر ما عندوش علاقه بالصيام. يعني خصك تاخذ بعين الاعتبار هاد لونفيرونمون. دونك فيه هاد العناصر اللي كتاثر على لا ديسيزيون. مشيتي مثلا لواحد لونفيرونمون اللي فيه الناس مثلا كيمارسوا الرياضه عندهم ثقافه، يعني بسهوله تاخذ قرار بانك تصنع فيه مثلا الملابس الرياضيه، ولا تصنع فيه الكرات، ولا تصنع فيه البيسكليطات. ولكن مشيتي لواحد الشعب اللي الثقافه نطلق ديك النهار واحد المواطن جاي من واحد الدوله افريقيه، مشينا كنديروا شويه الرياضه، قلت له زعما في البلاد ديالكم تمارسوا الرياضه؟ لان قلت زعما المناخ الناس تما يعني بداك انه الناس شويه كيتحملوا الحراره. قال لي لا، قال لي في البلاد ديالنا ما كاينش ثقافه نهائيا ديال السبور. الناس اللي كيديروا السبور هما الناس اللي مشاو ليترونجي يقراو في ليترونجي ورجعوا كيديروا السبور شي شويه، اما الناس اخرين اللي عايشين في بلاد ما عندهمش ثقافه السبور. اذا دوك الناس غتمشي انت باش تصنع مثلا ملابس رياضيه ما تصدقلكش تمايا. دونك سي تري ديفيسيل دو بروندر هاد لا ديسيزيون دون ان environnement بحال هكا او دي كونترانت. وفيه لان لونفيرونمون بريزونت توجور دي زوبورتونيتي دو كونترانت. لونفيرونمون المناخ فاش كتشتغل كيقدم لك فرص وكيفيه اكراهات، يعني راه فيه فرص ديال التطور وفيه اكراهات اللي خصك تاخذهم بعين الاعتبار. باغ اكزومبل خدمتي في واحد لونفيرونمون اللي فيه لا غير وما فيهش الامن، اذا عندك واحد لوبورتونيتي، عندك واحد الفرص في داك المناخ انه تصنع مثلا وسائل ديال الحمايه، تصنع مثلا المسدسات، تعطي الناس وسائل باش يدافعوا على راسهم، باش يحميوا الديور ديالهم، الكاميرات باش يراقب الدار ديالو الى غير ذلك. ولكن راه فيه هذه كونترانت، الشركه ديالك براسها خصك تحميها، اذا خصك تجيب الناس اللي يحميو لك الشركه ديالك، اذا خصك تخسر فلوس باش تحمي بعدا على الاقل الشركه ديالك. دونك هادو سون دي كونترانت. On distingue généralement trois types d'environnement. عندنا trois types d'environnement. ثلاثة الأنواع ديال المناخ l'environnement. عندنا ce qu'on appelle le macro environnement يعني المناخ الكبير، وعندنا le meso environnement يعني المناخ المتوسط، وعندنا le micro environnement يعني المناخ الصغير جدا. اش كنقصدوا بلو ماكرو environnement؟ Le macro environnement فيه il est constitué par les différentes caractéristiques de la société. يعني فيه المميزات ديال ديك المجتمع اللي انت راك فيه. الشركه في المغرب عنده مميزات، الشركه في الجزائر عندها مميزات، الشركه في فرنسا عندها مميزات، الشركه في الصين عندها مميزات، الشركه في جنوب افريقيا عندها مميزات. دونك هادو لونسومبل دي كاركتيرستيك دو لا سوسيتي دون لوكيل اوبير لونتربريز. شنو هما هاد لي كاركتيرستيك؟ كي سون سي كاركتيرستيك؟ إلي ابريوندي بار لي فاريابل كولتوريل. دونك عندنا الجانب الثقافي، يعني كل مجتمع عنده الثقافه ديالو خصك تاخذها بعين الاعتبار. لي فاريابل كولتوريل، دي فاريابل مورال سادير عندها علاقه بالاخلاق، خصك تاخذ بعين الاعتبار الاخلاق ديال كل دوله. بوليتيك سياسيه، يعني كل دوله وعندها السياسه ديالها. ريغلومونتير، لي ريغلومونتير سيتادير لو كوتي ليجيسلاتيف يعني الجانب القانوني. كاين في دوله اللي الجانب مثلا القانوني كيسمح لك باش تخدم الناس مثلا واحد العدد الساعات، في دوله اخرى لا، باش مثلا تخدم مثلا النساء تعطيهم صالير اقل من الرجال. كاين دوله اللي ما تقبلكش تقول لك لا سي المساواه. كاين الدوله اللي كتخدم فيها مثلا الاطفال عندهم 14 15 سنه، كاين دوله اللي تمنعك من هذا الشيء. دونك تي دوا بروندر اون كونسيديراسيون هاد لو كوتي ريغلومونتير. جيوغرافيك يعني الجغرافيه، تخدم مثلا في المغرب قريب لاوروبا، ماشي تخدم مثلا في الغابون بعيد على اوروبا. تخدم باغ اكزومبل واحد المنطقه دوله ساحليه فيها البحر، يعني بسهوله انك تهز المنتوجات ديالك وديهم في الباطو باش تصدرهم. ماشي تخدم في منطقه واحد الدوله اللي ما فيهاش كاع البحر، يعني غيكلفك تصدير واحد ولا استيراد يعني موارد ماليه كبيره. دونك جيوغرافيك. عندنا التكنولوجي، عندنا سيونتيفيك، عندنا يعني الناس اللي فيها مثلا الناس قاريين مثقفين كيقراو، الناس علماء، ماشي دوله اللي فيها التعليم متدهور. دونك هذا سي لو ماكرو انفيرونمون، يعني الدوله الشركه كتخدم في واحد الدوله كتاخذ بعين الاعتبار المميزات ديال ديك الدوله كامله. سي ماكرو هادشي كبير. ماتنون لو ميزو انفيرونمون يعني المتوسط اللي جا ما بيناتهم، يعني
ماشي كبير وماشي صغير. لو ميزو انفيرونمون اي كومبوزي دي سبستيتي، دي سبستيتي يعني المعوضات، يعني الحاجه اللي كتعوض، اي لا فيليير دو برودكسيون دو اي لونفيرونمون لوكال. فيه 3 زيليمون، 3 composantes. عندنا les substituts, la filière de production et de l'environnement local. Maintenant, on va voir les substituts. شنو هما هاد les substituts ديال le méso-environnement? Les substituts, c'est-à-dire l'ensemble des produits directement ou indirectement substituables à ceux fabriqués par l'entreprise ou par ses concurrents directs. Les substituts هما دوك المنتوجات اللي كتقدر تعوض مباشرة بطريقة مباشرة أو طريقة غير مباشرة المنتوجات اللي كتنتجهم الشركة ولا كينتجوها المنافسين المباشرين. جو فو دون ان اكزامبل. عندنا حنا شركة مثلا ديال ترونسبور، شركة مثلا ديال الكيران. دونك لي سيبستيتي شنو هما؟ يعني المنافسين المباشرين لي كونكورون ديريكت هما شركات اخرى اللي عندهم الكيران. بحال دابا في المغرب كاين الساتيام مثلا، كاين سوبراتور، كاين الكيران العاديين اللي كنلقاو في محطات الكيران الى غيره، هادو لي كونكورون ديريكت. ولكن عندنا لي سيبستيتي اللي ممكن يعوضوا لنا الكيران تماما. عندنا لو ترونسبور فيروفيير، يعني سميتو السكك الحديديه، تران. اذا هاد التران راه سي ان سيبستيتي ممكن يعوض لنا هاد الكيراني لحقاش تا هو تيضمن دوك هاد الخدمه ديال ترونسبور. عندنا الطاكسيات ممكن يديروا هاد القضيه. عندنا بحال دابا في وسط المدينه عندنا الترامواي، عندنا الطاكس. دونك هادو سو سون لي سيبستيتي، يعني اللي ممكن يعوضوا لنا البرودوي ديالنا دو فاسون ديريكت او انديريكت. نشوفوا maintenant la filière de production. C'est quoi la filière de production? Est constituée par l'ensemble des biens nécessaires à la fabrication du produit. يعني الشركه كتصنع واحد البرودوي، باغ اكزومبل الشركه كتصنع لي تيليفون بورطابل. شنو هي لا فيليير دو برودكسيون ديالها؟ هما لونسومبل دي بيان، يعني الاشياء اللي كتحتاجهم الشركه على فابريكاسيون دو برودوي باش تنتج داك البرودوي ديالها. كوفون لونتربريز اللي كتبيع لونتربريز اون رومونطون جوسكو ماتيير بروميير، كنبقاو طالعين حتى المواد الاوليه. مثلا باش تصنع تليفون بورطابل راه خاصك اسيدي الزجاج، وخاصك البلاستيك، وخاصك مثلا واحد المواد مثلا الجلد، شي حوايج لداخل. دونك هاد الاشياء كلها كتبقى ملي كتصاوب نتا التليفون وكتبقى راجع حتى كتجيب المواد الاوليه، من المواد الاوليه تصنع التليفون باش تساليه. دونك هادو كلهم كتسمى لا فيليير دو برودكسيون. نعطي واحد المثال اللي هو شويه سهل وواضح. باغ اكزومبل اون سوسيتي ولا اون انتربريز كي فابريك لي فواتور، اللي كتصنع السيارات. شنو هي لا فيليير دو برودكسيون؟ هما كاع دوك الناس اللي كيبيعوا ويشريو في المواد اللي كتحتاجهم الطوموبيل. عندنا الطوموبيل باش تصاوبها خاصك اسيدي الحديد، خاصك الزنك، خاصك الزجاج، خاصك الجلد، خاصك مثلا يعني التوب، يعني كاع هادو كاملين داخلين عندك في لا فيليير دو برودكسيون. هاد الناس اللي هاد الشركات اللي كتبيع هادشي يدخلوا عندك سكون ابيل لو ميزو انفيرونمون. كتمشي شركه اللي كتصاوب لك مثلا الكوسانات الجلد، دونك هذيك الشركات تيدخلوا في الميزون انفيرونمون. مشيتي عند الشركات اللي كتصاوب لك مثلا الدجاج، المرايات ولا الدجاج ديال الطوموبيل، هذوك داخلين في الميزون انفيرونمون. مانتنون فا فوار لونفيرونمون لوكال. لونفيرونمون لوكال شنو هو؟ اي لا لوكاليزاسيون جيوغرافيك. لا لوكاليزاسيون سيتادير يعني التموقع الجغرافي، فين كاينه ديك الشركه. مثلا الشركه واش كاينه في كازا ولا في الرباط، يعني كتولي تدخل في ديك المنطقه الصغيره اللي انت خدام فيها. il peut fournir à l'entreprise des fournisseurs. هذاك المدينه ولا داك المنطقه فين كاين انت تقدر تعطيك دي فورنيسور، دي ترافايور، العمال، اي دي كليون، والناس اللي غيشريو منك لي كليون. بحال دابا باغ اكزومبل مشيتي لواحد المنطقه مثلا شركه البناء، الا خدمتي في واحد المدينه مثلا اللي العمال ديالها ما كيقدروش يخدموا لك في البناء، يعني ما تيكونوش كيصبروا للبني، اذا هذاك داخل في الميزون انفيرونمون. لي كليون الناس اللي غيشريو منك. انت باغ اكزومبل خدام في منطقه صحراويه وكتبيع مثلا المجامر اللي هذا، يعني منطقه صحراويه سخونه، الناس ما محتاجاش بالتدفئه، يعني محتاجين الكليماتيزور اللي يبردوا. انت خدام مثلا في منطقه مثلا بارده وغتمشي تبيع لهم مثلا لاكلاص وتبيع لهم المثلجات وتبيع الثلاجات وتبيع الفريغوات، ما كتعطيش بزاف. دونك الفو بروندر. دونك هاد المنطقه كتعتبر هاد لونفيرونمون لوكال اللي هو قريب لك بزاف كيدخل في الميزون انفيرونمون. مانتنون اون فا فوار لو ترويزيام تيب ديال لونفيرونمون اللي هو الميكرو انفيرونمون. يعني ميكرو شي حاجه صغيره بزاف، يعني داكشي اللي عنده علاقه بالشركه قريب ليها بزاف. il regroupe les partenaires directs de l'entreprise. يعني لي بارتنير الناس اللي كتعامل معاهم الشركه مباشره ديريكت. بحالاش il s'agit des réseaux commerciaux، يعني الريزو يعني داك الشبكه اللي كتبيع معها. مثلا شركه كتصنع الثلاجات،
راه كتعامل مع واحد الناس اللي كيجيو يشريو منها. كاين حوانت اللي كيبيعوا الثلاجات هذوك سو سون لي ريزو كوميرسيال، اذا هذاك داخلين في الميكرو انفيرونمون. عندنا لي فورنيسور، الناس اللي كيجيبوا لها السلعه، لي فورنيسور كيجيبوا لها مباشره السلعه، هادو داخلين في الميكرو انفيرونمون. عندنا لي بنك، يعني لونتربريز ان كونترا دي كريدي، كتمشي كتاخذ دي كريدي من البنكات، دونك هاد البنكات سي لون ميكرو انفيرونمون قريب ليها بزاف. دي فينونسي، الناس اللي كيمولوها، لادمينستراسيون، الادارات، مثلا غتخلص الضرائب، غتمشي تجيب واحد الرخصه باش دير شي حاجه. اي سوسيال، الجانب الاجتماعي، باغ اكزومبل النقابات، الجمعيات، دونك هادو داخلين مباشره في لو ميكرو انفيرونمون. لونفيرونمون اي دوني il faut en tenir compte. لونفيرونمون ماشي الشركه اللي كتصنعو، الشركه كتجي كتلقى لونفيرونمون مقاد، دونك الي دوني. دونك الشركه شنو خصها دير؟ il doit prendre en compte هادوك لي كارactéristiques de l'environnement et s'adapter ou la adapter sa pratique managériale aux réalités dans lesquelles on agit. وهي خصها تادابتي لي براتيك ماناجيريال ديالها مع داك السياق ولا داك لونفيرونمون. لي براتيك ماناجيريال مثلا كاين واحد المناطق، واحد الدول مثلا اللي باش الناس ينتجوا لك مزيان ويخدموا مزيان خاصك دير لهم لا موتيفاسيون، التشجيع. وكاين بعض المناطق اللي خاصك دير الكونترول، خاصك تراقب وتزير الخدامه باش هادو عقليات كيكونوا. دونك هذا ما يمكنلكش تمشي انت تبدل تقول لهم تجي لونفيرونمون تقول لهم لا انا العقليات اللي بغيت، انت خاصك تادابط مع داكشي. Pour définir le management, il est nécessaire d'associer deux axes. Le management fait deux axes. جوج المحاور كبيرة il faut prendre en considération. Le premier axe, c'est le management stratégique. Nous avons deux types de management. Nous avons le management stratégique et nous avons le management opérationnel. Même maintenant, le management stratégique. La gestion du marché par la stratégie. Donc, il faut gérer le marché par la stratégie. Il s'agit d'une vision externe du management. L'entreprise في المانجمنت استراتيجيك الى اون فيزيون اكسترن، يعني النظره ديال الشركه فين كتشوف للخارج، الخارج يعني ماشي خارج الدوله، يعني خارج الشركه. c'est-à-dire la vision ديالها est dirigée vers l'environnement. Il faut analyser l'environnement, il faut faire le diagnostic de l'environnement, ses orientations, etc. يعني فاش كنجيو نديرو دراسه استراتيجيه خصنا نديرو الدراسه لونفيرونمون في خدامين، الدوله كيفاش دايره، المنطقه كيفاش دايره، التقدم التكنولوجي كي داير الى غير ذلك. دونك هذه سي اون فيزيون اون اكسترن، وغالبا تتكون في لو لون اي لو موين تيرم. هاد لا فيزيون استراتيجيك كتكون في لو لون اي لو موين تيرم، تنشوفوا على المدى البعيد. ارانا لو مانجمون اوبيراسيونيل. لو مانجمون اوبيراسيونيل داخله في لي زوبيراسيون، الخدمه سي لا جيستيون دو بروسيسوس بروبر ا لونتربريز. تنوليو نشوفوا اش بروبر ا لونتربريز، كنوليو نخدموا في لونتربريز لداخل. لوبيراسيونيل ما كيهموش خارج الشركه، تيهمو غير داخل الشركه، يعني خصو يهتم بالامور داخل الشركه. سي اون فيزيون انترن، دونك اون فا فوار اون انترن سونتري سور لورغانيزاسيون، مركزين على لورغانيزاسيون، على المنظمه ديالنا، الشركه ديالنا، سا ستركتور. خصنا نشوفوا لي ستركتور، نشوفوا لو بروسيسوس اوبيراسيونيل، اون فا فوار لي سيستيم دو ديسيزيون، كيفاش الناس كتاخذ القرار، لو سيستيم دانيماسيون دي زوم، كيفاش كنشطوا الناس، كيفاش كنحركوهم، ايتترا. دونك هذا سي le management opérationnel. Maintenant, on va voir le pourquoi du management. علاش هذا المانجمون؟ اش غنديروا حنا كاع بهذا المانجمون؟ علاش غندرسوا؟ علاش غنقراو؟ علاش نصدعوا راسنا بهذا لو مانجمون؟ Donc c'est une question. Pourquoi le management? Donc la réponse à cette question, on va la voir dans la prochaine séquence, Inch'Allah. Donc la deuxième partie de la vidéo, on va donner une réponse à cette question qui est le pourquoi du management. Pourquoi on va étudier le management? Pourquoi il faut connaître les différents axes du management? Pourquoi connaître les différentes étapes du management? Pourquoi étudier ce processus de management? Et bon courage!